سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ هايا الحمد لله. جيت نشارك معاكم هادو المشتريات، جابهم لي ضيف عزيز عليا جاي عندي. شكون هذا الضيف اللي يجي ويجيب لكم كيما هاك؟ الله يبارك، الله يقوي خيره ويقوي رزقه ويبارك له في ماله وفي صحته. وشرا لبنتي هادي، شرانا البيض. البنات النهاية تاع الكوزينة تاعي نقيتها كاع، شوفوا. البنات عندي مناسبة هاد السيمانة راني نوجد لها، درت كاع ال ménage للدار انا وبناتي، وشريت واحد المشتريات بعد نشاركهم معاكم. مناسبة من بعد نقول لكم عليها حتى تكمل ان شاء الله يا ربي، ونخبركم عليها ومن بعد نوريكم كاع المشتريات. البنات نوضوا المعجزات، راكم غير رقاد، نوضوا نقوا دياركم مرة على مرة، ديروا حاجة تقلعوا الاكتئاب. والله كي تنقي دارك وبعد كي تشوفي النتيجة والله لا تريحي، تحسي براحة نفسية. الصيف نموت عليه، نبغي فيه غير ال ménage. الناس تبغي الخرجه والتحواس، وانا الصيف نبغي غير فيه غير ال ménage، نريح خير من ضيق برا في الشمس. راني نحرق في الشمس والحمال والدبان والبحر. بالي ما نبغيش البحر بزاف، نبغي نروح خطره زوج ما نرجعش، ولا مع العشية هكا جوية 6، نبغي جوية 7 8 البحر، يعني برد الحال وما تكونيش عيانه. واحد يقعد في داري نقي داري نقي داري خير من داري كل يوم في الزنق برا بزاف. الانسان مرة على مرة يضرب شوية برد الحال برا. انا نبغي التحواس بزاف، نبغي التحواس اكثر من البحر. غادي نشكر كاع الاخوات اللي دخلوا عندي والاخوة واحبابي تاني من خارج البلاد وداخل البلاد اللي حفزوني على هذه القناة. نقول ربي يخليكم، ربي يحفظكم، ربي يرزقكم من حيث لا تحتسبون. ما تنساونيش اللي راه يتفرج هذا الفيديو ولا ديروا لي الاشتراك وال j'aime commentaire شباب، زيدوا حفزوني فيه. مبروك كاع على صحاب الباك اللي ربحوه ان شاء الله la licence، واللي ما داواش معليش العام الجاي ان شاء الله زيروا رواحكم وما تزحفوش وما تقنطوش. هذه حاجة تاع ربي، ربي كيكتب لك حاجة يعطي يمدها لك، ولا ما كتبهاش بالك ربي راه كاتب لك حاجة خير منها، خير من هذيك تاع الربح تاع الباك. ما تنساش قال لك خيره خيره، ما تزحفوا ما تقنطوا رواحكم ما تمرضوا. والله الفايدة في الصحة، لا راحت الصحة صاي كلشي يتعوض، المهم صحتكم. الوقت راه صعيب، الصحة راهي غير هكا دير راهي تروح. surtout الامهات فاني ما يزحفوش. انا صرات لي فاني بناتي ما ربحوش الباك عامهم الاول، قنطت ما طقتش ما قدرتش، صاي تصل دارت لي ال goitre، ما با في شهر خرجت لي goitre. شوف ها الباك يعاودوا ويعاودوا ويعاودوا يربحوا، وطفرتها في صحتي. على نعطيكم نصيحة اللي مجربتها، ما تزحفوش، اللي يربح مبروك عليه، اللي ما ربحش العام الجاي ان شاء الله. نشوفوا هذا ال ménage تاعي، هذا ménage طويل شوية، كنت شوية طالع من ال moral، قلعت كلش. شوف تحت ال potager قلعت كلش، ما عنديش بزاف صوالح تحت ال potager. كي ديروا هكا ال ménage تحت ال potager ولا مورا الفريجيدير ولا مورا ال cuisinière، جيبوا الدواء تاع القريل وهذوك اللي تجي كي sachet ات، ديروه كاع مورا تحت ال potager مورا الفريجيدير مورا ال cuisinière. القرولو كاع ما يجيش عندكم، انا كاع ما عنديش القرولو ولا نصف قرولو. ديروا باش وكي تعاودوا تاني تنقوا ثاني هذاك الوسخ ثاني يروح تاع ال sachet تاع القرولو، يروح عاودي له ثاني sachet واحدة اخرى وهي رايحة. الدار تكون شابه الله الله، يطلع لك ال moral. ربي يخلينا صحتنا، تابعوا لولادنا لديارنا، الدنيا ما فيها. تهلاو في روحكم بنات، السلام. البنات عندي غير سله تاع الخضرة، قرعه تاع الزيت، قرعه تاع الزيت، وهنايا السلة، وعندي هادوك تاع المخاوين عمرهم ايزيس وتاع الماشينه، produit تاع الماشينه. نقيت البنات النهاية تاع الكوزينة تاعي، نقيتها كاع. شوفوا في النهاية، شوفوا هنايا تاني، شوفوا نقيت كاع الفريجر من برا. شفتوا هذا شيته جديد مع هاد الوردات. تاني ال couloir الماشينه ديك la toise هذه تاني نتاعها، دوك ندير الماشينه فيها الكسوة حالة نقية الحمد لله. ربي يخلينا غير صحتنا، نوقفوا مع ولادنا وفي ديارنا. نوضي يا العجزانه، نوضي نوضي نقي ظهرك، وتقولوا لك عندنا الاكتئاب وعندنا ما كان لا اكتئاب لا والو. مشي تقعدي متجمعه وتقولي اكتئاب. نوضي يا بنتي ولا اختي ولا امي، نوضي نقوا دياركم، يروح لكم كاع الاكتئاب.